Déglace الباب. صبر شوية بس. دخلت تشوف البالة يا كريمة بدات تحسب حطها ثم البالة الأخرى خليها في الطوموبيل. فرغو جوج برك وخلي واحدة روح. احسبها منين كنا نحسبها. السلام عليكم ورحمة الله، صباح الخير عليكم خالتنا، بارطاجونا ال live، طلعونا ال live. أم أنس وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. خويا ياسين دراعي اليمين صباح الخير. ميشيل ما شاء الله، ربي يبارك فيك، ربي يحفظك اختي العزيزة. بارطاجونا ال live خالتنا، طلعونا ال live، طلعونا ال live، طلعونا ال live. جبنا لكم خردة تاع plaquettes، الله يبارك فيها بنات، فيها دراري، فيها ال pointures الكبار، فيها ال pointures الصغار. هذوك 50 ايه كيما راهي ب50. كمية راه كاينة كمية كبيرة خاوتنا، ديروا حسابكم. الله يبارك فيها موديلات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. راهي مخلطة بنات ودراري خوتنا العزاز، الله يبارك. بارطاجيونا ال live، طلعونا ال live، نقول لكم على السعر تاعها. واش عمي حفيظة؟ ها؟ راني جايك. الله يبارك. فيها صغيرة فيها كبيرة خوتنا، فيها بنات فيها دراري. السعر تاعها 15000 خوتي، السعر تاعها 15000، زوج ب30، زوج plaquettes ب30. الله يبارك فيها موديلات ما شاء الله، فيها موديلات ربي يبارك فيها، الكبيرة وفيها الصغيرة، فيها الكبيرة وفيها الصغيرة. 15 مدام خيري من هذيك، هذه حتى نعاودو نحسبوها برك اختي العزيزة. ايه قدها هذيك فيها الصغيرة وفيها الكبيرة. ها هي 15000، عاودوا لهم الحساب برك البارات. خلطين بنات ودراري يا مدام. روح خويا روح. عاود لهم الحساب كلها. معليش خليه يهزوا لا راح، خليه يهزوا ويحسبوا واش تبيعوا برك، ماركيو في ال carnet برك. الله يبارك خاوتنا، موديلات ربي يبارك ما شاء الله. ها ما دنكش ال pointures اللي راه مكتوبين، ها ما دنكش ال pointures اللي راه مكتوبين. الله يبارك خاوتنا العزاز، فيها les modèles الله يبارك بزاف بزاف بزاف، فيها بنات فيها الدراري. السعر تاعها 15000 خاوتي. بارطاجيونا ال live. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.